بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. هلأ اليوم إن شاء الله تعالى راح أشرح كيفية تعديل على ملف الPDF، سواء حذف جملة، إضافة جملة من خلال تطبيق كانفا، من خلال تطبيق بإمكانك تعدل على أي ملف PDF. أنا بالنسبة لي راح أشرح الخطوات إنه كيف فيني على سبيل المثال أمحي جملة من ملف PDF وأضيف جملة ثانية. هلا أول شي عندك رح تنزّل تطبيق الكانفا عندك عم تحمّله من عندك من المتجر، وتعمل حساب عليه وتسجّل دخول بحسابك إما بجوجل أو بأي حساب ثاني، وتسجّل دخول من خلال تطبيق كانفا، سجّل إيميلك فيه. أنا بالنسبة لي سجّلت إيميلي فيه متل ما شايفين عندهم. هلّأ عشان نبلّش بخطوات تعديل ملف الPDF، هلّأ رح نشوف الأيقونات الموجودة عندي هون الشاشة الرئيسية. عندك عدد كبير من الأيقونات، رح ننزل لتحت بالأسفل، رح نشوف في هذا الخيار اسمه الخيار الخاص بالتحميل، نكبس عليه ضغطة. هلأ بالنسبة لي راح أحمّل الملف اللي بدي حابب أعمل له تعديل. راح على سبيل المثال عندي هذا الملف الPDF حابب أعمل له تعديل، راح أحدد عليه وأعطيه على كلمة اختيار عشان يتحمّل هلأ حاليًا على البرنامج. هلأ مثل ما شايفين عندي هون هذا الملف حاليًا عم يتحمّل. هلأ أعطاني على الشكل التالي إنه أعطاني على الشكل التالي اكتملت عملية تحميل. مثل ما شايفين عندي هذا هو الملف اللي أنا حمّلته على تطبيق الكانفا. هلأ راح أكبس عليه ضغطة. إحنا مثل ما شايفين عندي هون راح يطلع عندك هون الملف. مثل ما شايفين عندي هون، مثل ما شايفين عندي هذا هو الملف الPDF اللي أنا بدي أعمل له تعديل. هذا هو الملف الPDF اللي أنا حابب أعمل له تعديل. على سبيل المثال عندي هون بالصفحة الأولى، على سبيل المثال بالصفحة الأولى حابب فرضًا إنه اعمل إزالة هي السطر الأول. على سبيل المثال بدي أعمل له إزالة، نكبس عليها ضغطة بإيدك راح يطلع عندك على الشكل التالي هيك إشارة مثل المربع. يطلع عندك هون أيقونات، واحدة من الأيقونات الخاصة بالإزالة نكبس على إشارة سلة المحذوفات. بكل بساطة عم يحذف. كمان نفس الشي تحدد أي نص بدك إياه، تكبس على أي نص بدك إياه بإمكانك تعمل له حذف. كمان نفس الشي بإمكانك تعمل له حذف. فأنت بدك تحذف أي جملة أو أي عبارة فقط تحدد عليها وتعملها حذف. على سبيل المثال نكبس ضغط على هي العبارة، نكبس على كلمة إزالة. كمان نفس الشي بدك تعمل فرض إزالة لهي الجملة، اكبس عليها ضغطة هيك اعملها حذف. هلا على سبيل المثال حابب أضيف نص معين، فرضا بدي أضيف نص معين هون بهي الأيقونة. هلا ننزل لتحت بالأسفل هنشوف، نزل تحت بالأسفل في عندك هون أيقونة اسم النص، نكبس عليها ضغطة. هلا عم يطلب منك تكتب العنوان اللي أنت حابب تضيفه. على سبيل المثال بدي أكتب هذا العنوان، على سبيل المثال هاي العنوان. يطلع عندك هون أيقونات بإمكانك تتحكم بشكل النص، بالعرض اللي يطلع عندك هيك. هلا بإمكانك تتحكم بشكل النص، بإمكانك تختاره بالمايل، بالعريض، تغير اللون الخاص بالنص. بعد ما تختار بعد ما تختار النص تخلص من التعديلات عليه، تكبس إشارة الصح. فعندك هذا نص هون مضاف، بإمكانك كمان تغير مكانه تسحبه هيك، اسحبه بإمكاني هيك أحطه هون. كمان نفس الشي بإمكان هذا النص ارجع اسحبه هون، فرضا حط النص هون. كمان إذا كنت حابب أعدل النص اللي أنا ضفته فرضا بس اكبس عليه ضغطة هيك. فهي مثل ما شايف عندهم يطلع عندي هون الأيقونات، بإمكانك تميز النص، بإمكانك تغير مكانه، بإمكانه نكبس على إشارة الزائد. فبإمكان إشارة الزائد بإمكاني أتحكم بموضع النص. هلا بعد ما خلص إنه بدي أحط النص بهذا العنوان، بس انزل لتحت بالأسفل اكبس على كلمة إشارة الصح عشان التأكيد. كمان نفس الشي بإمكانك تعمل هالشي لباقي الملفات الموجودة عندك، جميع الملفات اللي أنت موجودة عندك. أي ملف، أي صفحة من ملفات الPDF اللي أنا أحمله بإمكانك تعدل عليها. فقط مثل ما حكيت تكبس على الصفحة، تختار الصفحة، تختار أي شي بدك عليه تحذفه تضغط عليه، تكبس إشارة حذف. بدك تضيف نص كمان نفس الشي، النص نضيف النص. هلأ فرض ضفت هذا النص، بإمكانك كمان بعد هلأ تحدد النص بالكامل، تختار شو الحجم اللي بدك إياه، الحجم الخاص بالخط، بالمايل، بالعريض، بال... بالعريض، بالميل. تكبس على إشارة الصح. فرض عندك هذا النص صار هون بدك تعدل مكانه، تكبس عليه ضغطة هيك. فيطلع عندك هون بالأسفل في عندك إشارة أسهم، بإمكانك تميل النص، بإمكانك تغير مكانه. أنا بالنسبة لي بدي أغير مكانه، اكبس على إشارة الزائد، اسحب هيك، بإمكاني أسحب النص حطه بالمكان اللي أنا حابب أضيفه. على سبيل المثال بدي أحطه بهذا النص. بعد ما أتأكد إنه هذا العنوان هو المكان الصحيح، اكبس على إشارة الصح الموجودة عندي هون بالأسفل. بعد ما خلصت التعديل بالكامل راح نشوف بالأعلى على اليسار في إشارة مثل المشاركة أو المشاركة، نكبس عليها ضغطة هيك.
راح نشوف عندك هون بالأسفل في خيار اسمه تنزيل، نكبس عليه ضغطة هيك. بإمكانك تعمل مشاركة على الواتساب أو مشاركة عادية كرابط. أنا بالنسبة بدي أنزله عندي على الجوال، اكبس على كلمة تنزيل. بدي أنزله كمان كملف PDF، نكبس على السهم الموجود عليه هون، اختار بدي أعمله كملف PDF، انزل اكبس على كلمة تنزيل. هلا حاليا الملف عم يتنزل مع التعديل الخاص فينه. هلا حاليا مثل ما شايف عندي الملف عندي عم يتنزل، رح ينزل عندي حاليا على الجوال بكل بساطة. هلا حاليا انتهى تنزيل الملف، لقد انتهيت من تنزيل تصميمك. هلا راح تشوفه بالملف الخاص بالملفات PDF الموجودة عندك على الجوال. هاي كانت الطريقة بكل اختصار كيف فيني أعدل على ملف PDF، سواء إزالة جملة وإضافة جملة ثانية. هلا الفيديو إن شاء الله تعالى بيكون انتهى، وأشوفكم بالفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.